النهائي، مقابله المفتاح اللي احنا جينا، خاطر هي نصف النهائي ضد المنتخب المصري. ان شاء الله كل الظروف تكون مواتيه باش نعديو مقابله كبيره. ديما نلقاو، ما نقولش صعوبات، لان ديما مانيش مرتاحين ضد الفرق الافريقيه. اليوم نصف نهائي ضد المنتخب المصري، اليوم الموعود كما نقولوا. ان شاء الله الاولاد من هذاك الوقت يكونوا جاهزين بدنيا وذهنيا خاصه، خاطر انا متاكد اللي في نصف النهائي باش يكون الجمهور حاضر، باش تكون قاعة معبيه. هذا ينجم يكون كان حافز لينا احنا، خاطر الاولاد زاد ماك تعرف الصاله فارغة ما تعطيكش حتى motivation باش تلعب. لكن تعدينا المرحلة هذه، وان شاء الله نكونوا حاضرين في نصف النهائي، خاطر مقابله الدورة ان شاء الله.